خلينا نشوف كيف ال fashionistas لبقوا شنطة ديور مع تيابهم، مع look casual مثل لينا عزيز، مع فستان السهرة مثل ديما الأسدي، ب style شيك مثل لانا الساحلي، مع jumpsuit قصير مثل جيسيكا كهواتي، مع الفستان القصير ل look صيفي، أو مع العباية المفتوحة الملونة.